كاين شاب بلال، كاين. واش ما نقولوا في فرنسا؟ لا لا، هنا في الجزائر كان. هنا لا، غادي نفهمك. بلال ما كانش معايا في ال groupe، ما كانش معايا في ال groupe بلال. بلال كنت de temps en temps ما كيجي يساوي معايا. بلال كان يجي عندي للدار في الحومه ويقارع ولدي هذا اللي راه كبير دروك، عنده 39، كان صغير، ويسقسيه لا راني مكينه، يقول له عيط لبوك. هو واش كان يدير بلال؟ كان يعزف على ال mandole et banjo ثاني. Mais de temps en temps كي خويا ما يجيش ولا نقول له par exemple هكذا، ولا حتى نهار اللي جاتني occasion في en France 90، 1990، جاتني occasion في فرنسا، خويا ما بغاش يروح، كان عنده صوالح هنايا، ما بغاش يروح. انا قلت لبلال، قلت له بلال تروح معايا. فكرني واحد يقول له الهواري، الله يذكره على خير، قال لي علاه ما تديش بلال يا اخي؟ بلال قابض صوالحك وكل شيء. قلت له oui c'est vrai. روحت عنده، قلت له بلال تروح معايا فرنسا، عندنا خدمه. حسبني راني نتمسخر به، قال لي بركة ما تمسخر. قلت له والله. هو كان من قبل حب يروح لفرنسا. اه oui، كان باغي يروح. وما لقاش، ما طاحتلوش l'occasion. Voilà. صحابنا la jeunesse فايقة مشينية، كاع ولاد الناس ويطيروا في العقلية. فات الوقت خلاص، تبدلت هاد الدنيا، حنا ديما لاباس وعلى حساب النية. هاك حنايا كيما هاك، حنا كيما هاك والله كبير. حنايا كيما هاك، حنا كيما هاك وبخير. Donc هو دروك ما راهش يقول باللي انا اللي هو يقول حسني، طلعت مع حسني. Voilà. انا هكا مع حسني، غنيت مع حسني في مارسي. C'est pas vrai، c'est pas vrai. انا نتمنى راه يسمع نقولها له. انا بلال تسمى نجم je le considère comme mon élève، hein، comme mon élève. Il a créé زعما un style تاعو، الله يسهل عليه. بصح يعني je sais pas comment t'expliquer. هو نكر الخير تاعو. Voilà، c'est le mot، نكر. تعاونتو ديتو. نكر، ودار معايا واحد les gestes اللي يعني ما عجبونيش وكل شيء. Mais انا واش من geste؟ Je m'en fiche. انا déjà à Marseille كنت ما شفتوش بالك واحد 12 عام ولا. هو كي طلع، احكي لنا، كي طلع معك تماك ما حبش يولي. هو كي طلع معايا خدمنا دولة وصاري ولا مانيش عاقل في مارسي. من بعد كي جينا حنا الفيزا نتاعنا كانت محلوله. قلت له بلال ندخلوا خويا، فرنسا واعره، ندخلوا خويا وحنا راه عندنا الفيزا محلوله، الى عاودوا عيطونا نجوا. قال لي لا. Et c'est vrai، هو كان مغبون هنايا، هنا في وهران كان مغبون ثاني. كان ماهوش عايش منها. Voilà، قال لي يا ودي انا من هي مغبون، اللهم نقعد هنا. هو كان عايش عند فتحي لهنا ذاك الوقت ولا كان ماهوش؟ Bon، pour فتحي c'est une histoire qu'on peut pas raconter. الله يسهل عليه، كان عايش عند فتحي، الله يسهل عليه. C'est une histoire qu'on peut pas raconter كيما هكذا كلشي. احنا كنا في رحبه تما كاع، هو كان عند فتحي c'est vrai. ومن بعد عييت فيها، دخل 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 دخل، قال لي لا نقعد انا. هذيك هي قعد. Mais 12 ans après الواقع ولا je sais pas combien، انا جاتني حفلة في مارسي. كان هو déjà، non، قبل تلاقيت به في مارسي مع واحد حمودي، الله يذكره على خير، c'est un Algérois، هو اللي علمه ال synthé. وكان واحد يقول لها طارزونتيني كينا تما في مارسي ميزان وعنده matériel، كانوا يدوه معاهم وكل شيء. C'est dommage، كان على بالي غادي نجبدوا على بالي كنت نجيب لكم des photos تاعه كيفاش كنا في مارسي. راه ما عندي الخير بلال اللي راك تسمع، اروح تشوف les photos تاعك، راه ما عندي خويا، مرحبا بك والله يسهل عليك. Alors كنا في رحبه، عرضني باش كان رمضان راني عاقل، قال لي في اليوم تفطر عندي. مشيت فطرت عنده، وعندي وين دخلت لقيت روحي في دار فتحي. فطرنا في دار فتحي ايه. وفتحي كان هنا، كان عاد ما توفاش مسكين. كان هنا في وهران، كان عاد ما توفاش مسكين. ما بغيتش نسقسي، ما بغيت ندخل راسي، ما بغيت ندخل.